اي اللهم اش خير ولا نقير. ها نحيد عليا بعدا هذا وبين ما وجدت البقيه. الله اكبر. المغرب ودن ويلا حطيت هادشي. يا بسم الله. اويشة وانتي فين هي الحريرة؟ يا فطرتيو؟ لا غنتسناك. يا ما سمعتيش ودن ورا العصر يا المقلوب. معنا سائل، تفضل سيدي. ابغيت نفترسك الله يجازيك بخير. ويا فترس انت هو مكمل بيه الفطور. اكدت ناعس سمعتو يودن نطو فطرت. تا جات المرا قالت لي راه العصر اللي ودن. اش ندير درك؟ وباش فطرتي بالماء ولا بالتمر؟ غير عصير وجوج بيضات. وانت غاسكت وعلى بون تنزل على التقنيه كنت صابت قدامي تا هي. ان شاء الله خير. من بعد الفاصل تسمع الاجابه. قدور ياش بغيتي؟ يا نو تجيب لينا مطيشه والكرافس. اجيك في الراس. اعطيني تسع وها العار. قدور اشنو تاني؟ جيب الدقيق والزيت. هدكي هسي اعطيني تسع. قدور خيت مش طبك احلى هادي. القضيه حامضه. مالك تاني؟ البوطه سالات. واعطيني تسع عارضه. وانت ماني انا على هذا الحال. ما حيلتي للشقا وللطياب، ما حيلتي لك تبرد فيا غديدك. انا غدا لدارنا وتهنى مني. يلا حسب الدروج. الله على اللي مسمن. الله على ريحة الحريرة. ياش غنقول لكم؟ يا الهلال خطينا عيالات وصافي. اتهلاو فيهم وصبروا عليهم. وها الشاطية الناس مبرعة فطور وانا طول الحرور. وفينك العواوش. الو والدار خالية الدار بلا بيك يا ويش الحنينة. الدار خالية الدار بلا بيك يا ويش الحنينة. بعد مني. ها العراويسي غارجعي وكل شي يتصلح. يا سير الكوزينة انا فيها. وهز كاس هاهو وضربوا مع الارض. هاهو تهرس. ايوا لا رديتي كي كان نرجع ليك. ورا ديال بلاستيك ما وقع لي والو عويشه. يا جدي نديك الموت يا الصقع اللي عطاني الله.